رأيت باكستاني وأختم، رأيت باكستاني بعيني معاه حجر قسم بالله أكبر من العلبة دي، حجر ماسك الحجر عند الجمرة، أنا بنفسي ما يعني أحد نقل لي، ماسك حجر، فجيت ومسكت ايده، قلت صديق هذا حجر كبير بعدين مشكلة هنا في دم. قال لا أنت ما في معلوم، هذا جمرة كبير، شيطان كبير، حجر كبير. اي والله يا اخوان. كنت ما يصير يا اخي، افهم الله يجزاك خير، هذا بعدين كذا. قال لا ما في مفهوم انت. المهم احاول ازداد المحتوى. ايش قال لي؟ قال انا معلوم انت مين. يوم قال انا معلوم فرحت. قلت اكيد شافني في التلفزيون، شافني بقناه، عرف اني سليمان جبلان. قلت انا مين؟ قال انت اخو شيطان. خبر کنه واسه کسل اسکی اے د سرکټ بچیا غوا خسته نشته کنه را شویر کده تا یا عفو وای ودي طاس ذات صبح غام وولي دري ايه بعدين هذا مو قلت الشيء ده بعدين مشكله ورد طريقه ما يا ذات صبح غام وولي ليش كان بانين مي واخ استخالي خبر کنه واسه کسل اسکی اے د سرکټ بچیا غوا خسته نشته کنه را شویر کده تا یا عفو وای ودي طاس ذات صبح غام وولي دري ايه بعدين هذا مو قلت الشيء ده بعدين مشكله ورد طريقه ما يا ذات صبح غام وولي ليش كان بانين مي واخ استخالي خبر کنه واسه کسل اسکی اے د سرکټ بچ. Please subscribe my channel. Life is Mortal KPK. Thank you.